السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخوكم الراقي الشرعي محمد أمين طبوع. أشكر كل الإخوة وكل الأخوات وكل من راسلني شخصيا وكل من تواصل معي، خصوصا قصد النصيحة. يعني أتقبل النصيحة وأتقبل النقد البناء وأتقبل كل شيء في خصوص موضوع الموسيقى. يعني هناك بعض الإخوة عندما يستمع للموسيقى يقول جميع الموسيقى حرام. أنا أقول ليس، مش أنا، مش قولي أنا، قول العلماء. أخي أنا أخي طالب علم، أنا مسلم، أنا عامي، فهمتي؟ حسبني كيما بغيتي، لأن بعض الإخوة ما فاهمينش. شوف أخي، الموسيقى ليست كلها حرام، بحال الشعر راه قلنا حلاله حلال وحرامه حرام، كذلك الموسيقى. هذه أقوال العلماء. تقول لي كاين واحد الحديث، رجع اخويا شوف العلماء شنو هضروا على ذاك الحديث وشنو هما الاحاديث الضعيفة اللي تستدل بها انت. لا يوجد دليل شرعي قطعا ان الموسيقى حرام، كما حرم الله سبحانه وتعالى الزنا، كما حرم الله سبحانه وتعالى الربا، كما وكاين الضرورة تبيح المحظور، ياك الربا حرام ياك، وكاينه ضرورة، ياك الخمر حرام وكاينه ضرورة، فهمتي؟ اما الموسيقى فهناك موسيقى علاجية، وهناك موسيقى رياضية، موسيقى يعني راه كاين علم الموسيقى، علم، فهمتي؟ علم الموسيقى. والموسيقى راه فيها حتى العلاج. اذا هاد الموسيقى كون ما كانتش حرام، شوف كيف يروضون الافاعي بالموسيقى، كيف بعض الانواع ديال الجن تروض بالموسيقى، يعني جن يروض بالموسيقى. الله يهديك، حنا راه درنا بحث، شفنا ناس من القران للجريمه، شفنا ناس القران ما تيبغيش يخرج منه الجن، فهمتي؟ راه بحال الشعر، بحال الزجل. يعني بحال الاخوة كنقول لك حق الرب سلام كذا. شوف خويا، الله اكبر الله اكبر. المهم رسالة موضحة لجميع الاخوة اللي تواصلوا معايا، الله يجازيكم بخير. ما تكونش متعصب لواحد الراي. حتى انا كنت شحال هادي هكاك بزاف متعصب، وبديت تنبحث والحمد لله وبحثت مزيان. او تتقولوا بحال دابا علماء المغرب ولا تيقول لك من علماء. خويا حنا عندنا احسن علماء في العالم هما ديال المغرب، باش تفهم. يعني خصك تبحث مزيان وما تتعصبش. وتنقول لك بان الموسيقى راه بحال الشعر، ماشي كلها حرام. الموسيقى المجينه، موسيقى ديال الخمر، موسيقى ديال موسيقى ديال الزينة، الموسيقى. اما الموسيقى العلاجية الحماسية، الموسيقى الدينية، الموسيقى الروحية، هذيك اخويا راه حلال، فهمتي؟ وسير سول على راسك وبحث مزيان واستخر مع الله، كما درت انا بحث، كما استخرت مع الله، كما تصنت العلماء. وهادشي ان شاء الله كله دابا نجمعو في اقوال العلماء واقوال الحمد لله الاساتذة، وغنجمعو في فيديو واحد وغنحطو لك، فهمتي؟ راه المهم شوية د الوقت تنمروا بشي ظروف ان شاء الله، وغتشوف محتوى زوين. دابا راه حاليا تنصور بتليفون عادي، فهمتي؟ نطلبوا الله التوفيق والله يسر الامور.